كيفاش نحضروا اسهل وابن جراتا بالبطاطا. اول حاجة لازم نحضروا صوص بيضة بالدجاج. من بعد كي تطيب الصوص نجبدوا الدجاج، نفتفتوه مليح، نزيدوا عليه فروماج طري ونزيدوا عليه معدنوس وزيتون اخضر مقطعين وشوية هريسه تاع الدار ولا هريسه عادية. ما نزيدوش الملح لانه كلش مالح. نخلطوا كلش مليح ومن بعد نجيبوا البلاطو تاعنا نحطوا فيه شوية صوص بيضة، وهذا هو السر تاعي باش تبقى الكراطه طرية. نحطوا فوقها البطاطا المقليه كما تشوفوا في الفيديو، ومن بعد نحطوا الحشو تاعنا ونزيدوا نحطوا البطاطا المقليه. ومن بعد نجيبوا عظمتين نزيدوا عليها شوية فروماج طري، نخلطوا مليح ونحطوهم فوق البطاطا ونضغطوا مليح باش تتخلط الصوص مع العظام، وهذا هو السر باش تجي الكراطه طرية. وهكا تكون النتيجة، وإن شاء الله تكون الوصفة عجبتكم، وسلام.